صباح الخير حبايب القلب، مرحبا عائلة حبيب سمر، كيفكم؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. حبايب القلب، هلا أنا بعمل مقدمة لحالي طبعا. حبيت أصبح عليكم، يسعد لي صباحكم. بعدني عم بشرب قهوة. فاليوم الفيديو مختلف شوي، فقبل ما نبلش بالفيديو لا تنسوا الاشتراك، like، تفعيل الجرس مشان يوصلكم كل جديد من عائلة حبيب سمر. والسناب شات بالوصف، وقناة سمر اللي لها الخاصة فيها بالوصف كمان. هي وقفت عليها تصوير سمر لأن التفاعل عليها شوي ضعيف كتير، مو شوي، كتير كتير ضعيف يعني صراحة. وقفت عليها شوي التصوير لحتى نرجع نشد همتنا على قناتنا، نرجع نقوي قناتنا وبعدين ترجع تصور عليها. بس انتو اشتركوا لها فيها، دعموا لها اياها. والانستغرام لا حدا ينسانا ويبخل علينا بالتفاعل كامل. حبايب القلب، اليوم فيديو حبينا ناخذهم للاولاد على الجنينه. امبارح الجنينه زينوها صار بتجنن، فحبينا نطلع هلا هيك vlog على الحديقه باجواء العيد، يعني قرب العيد، فحبينا نروح ناخذ الاولاد يغيروا جو شوي. تعالوا نروح نشوف سموره شو صار معها، طبعا شو عم تساوي شو كذا. عرفتوا شلون؟ ام السوس هاي، يا شو يا ام السوس؟ هاتوا ندير الكاميرا على ام السوس. ام السوس شلونك؟ ادير الكاميرا لسه؟ دير الكاميرا. ادير الكاميرا؟ ما بدي ادير الكاميرا هيك. لا ما بدك تدير هيك. لا لا لهم اياها surprise. شو ام السوس؟ شو بابا؟ شوف البسة شلون هي بشتبه بعينها. ليش رح تبكي يا بنتي؟ لانك عم تمشط لك امك. شوفوا لي ام السوس. بنتي كثير صعب. شوفوا لي، شوفوا لي اياها لسموره ال look الجديد بالجاكيت هذا، شو رايكم؟ الحبيب ما حبه، انا كثير حبيته بصراحه، حبيت هيك موديله، قال ما حبه هو. اعطوني رايكم انتم. هلا هي حبته بس انا ما حبيته طبعا. طفيل نازلة. بنتي بدها يمشي على السريع، امشي على السريع. يا سلام على الشموسة، يا سلام يا سلام يا سلام. متحمسين نروح نزين الحديقة؟ نروح نزين الحديقة أنا وأنتو. رايحين نحن نزينها. احذروا شلون نزينها للحديقة. نزين الحديقة بروحتنا لعندها، نحن رايحين لعندها. شوفوا لي أبو الحب. هذا مرة كنا عم نتمشى المساء، رعبنا رعبة غير شكل. طلعوا لي هذا. هو روح هو. عم يجاكروا، عم يجاكروا ابني. شوفوا لي الصبية شلون بتمسك ايد اخوها وبتمشي شوي شوي، واذا كان في محل انه تقاطع او هاي بتوقف بتقلي ماما شوفي لي في سيارة. شوفوا ما احلاها رزة. هاي حلو شلون ماشي لحاله، تقولي ما في حدا معه. ايش عم تنادي لمين؟ هي كون وين صاروا ال group؟ انا هسه عم بمشي. ليش زعلتي؟ زي بتعرفوا ليش؟ يعني رحنا وصلنا على الحديقة، هي هنيك الحديقة بس ما بدي اصور لان في عالم فيها. وصلنا على الحديقة بعدهم عم يحطوا الشجرة، نحن فكرناهم خلصوا الزينة وهي، بس بعد طلعوا ما مخلصين. ليك روزي زعلت بدها تفوت على الحديقة ومليانة مليانة يعني شباب عم يزبطوا ويحطوا الشجرة ويزينوا وهي. خلص يا ماما بناخذهم vlog تاني على الشجرة. انتظرونا، بدي اصور لكم الحديقة اللي كنا نروح كل يوم كل يوم عليها شلون صارت. ماشي. شو تعبتوا؟ تبركي انت كمان؟ زعلت. ليه زعلان؟ ايش هالحظ؟ والله العظيم انا انقهرت. ايش هالحظ للبنت؟ واحد حظه قشو. تعي. ما بعرف بس ايش زينة عم يزينوها. انتظرونا لنورجيكم الحديقة اللي كل يوم اللي بتملوا انتم منها شلون صارت. صارت حديقة محترمة. يا سلام، مو مثل الحدائق غير مناطق. لا والله صارت غير شكل، بس في عالم كتير ما بنقدر نصور. بكره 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 بنجي ان شاء الله. بكره بنعمل لكم vlog. بكره زعلوا الاطفال. يلا هلا بنتمشى شوي وبنروح على البيت. هيك اي vlog كسدوره بنفطر. ايه روتين صباحي. يلا تعال. لا حتى رضت روزي، زعلانة كانت. شوفوا لي حبيب مقضية ركض ورا جوجو. لمين هديك الحديقة؟ لأنه مو لإلهم. شفتي؟ بس هن بتعرفوا شو عم يساووا؟ عم يزينوا لك إياها مشان تروحي تنبسطي بالحديقة بكرة بالعيد. بس شفتي ما أحلاها عم تصير؟ حلوة. مين؟ الحديقة ما عم تصير حلوة؟ طلع لي. وين رايحة؟ البيت رايحة. رايحين على البيت. تعبت ابو الحب من المشي. دغري حطيت برنيطة، شفتوا ابليس لما شيله نكشني من دون شيء انا راح. طبعا نحن جينا على البيت، شوفوا احلى الشموسة. والله شوفوا زينوها زينة. لسه ما خلصوا. وحياة الرب، بس ما قدرنا نصور لأن فيها العالم يعني هنا عم بيشتغلوا. كثير حلوة، وحطوا المغارة وحطوا غزلان بيض، يعني ألعاب هن، وشجر زينة وأضوية. عبالكم بتفوتوا كأني فايتين وينكم؟ على مهرجان. على بجنن بجنن. كثير كثير حلوة صارت، صح؟ فهي إن شاء الله بكرة حنصورها. بكرة ما بعرف، كمان بدنا نرجع نروح نشوف إذا خلصوا ولا لا، مشان ما نروح إيه. مثل اليوم. اليوم نحن فكرنا مخلصين. في مشوار، مشينا مشي كثير. ايه. تعبنا. فبكرة شو أم الزوز؟ فبكرة كمان إن شاء الله بدنا نروح نصور لكم إياها. فقمنا هلا أخذناهم كم شيء وجينا. شو بدك تعملنا هلا؟ قمت قلت لها خلص تعي نعمل روتين هلا، في عنا قرن فليفلة بالبيت، في عنا كذا، في عنا بطاطا، في عنا بندورة خضراء، في عنا بصل. ايه. قلت لها طلعي لك ربع كيلو لحمة من الفريزر. ايه. عملتها بالصينية، عمل لحمة بالصينية. يا سلام. مع بطاطا. مين بده يطبخ، أنا ولا أنت؟ أنا بسويه أنا. أكيد. أنا بسوي الرز. يا سلام يا أبو الحب، اليوم يعني الغداء على حسابك. اليوم الغداء على يداي. فهلا نوقف لحتى نظبط البيت. بدي ارتب شوي بالبيت، شوفوا الالعاب الهاي، ارتب وبعدين شوفوا لي هذا وين تخبى. وينه جوجو؟ وينه؟ فرشوا الالعاب. وانت بهالصيف انت؟ عساس بدك تخلصينا لا نطبخ. عندي هدول الجليات عم بفكر شلون بدي اجليهم، مي مجمدة، عم بسخن مي. خلصينا يلا. بس هدول والله برد. يلا لعمل لحمة بالصينية، يلا يلا. برد. طبعا هاي الفليفلات، وشوفوا البندوراي جبتها انا هذاك اليوم، حبيت منظرها سبحان الله. يعني ما بعرف قلت ليش هيك. فهلا هي البندوره هلا وظيفتها بهي الاكلة. مين القلب طبعا يا حبايب، القلب طبعا طبعا. تشكيله ايش بدك تقول لهم؟ هات لشوف. يعني شوفوا سمر اذا ما كل يوم شالت شمست ما خرج. برجع كل شيء بحطه هلا هون، هلا بتيجي الشمس هلا بنفضه. يعني هون عم تحسسني مثل لو في عنا خزانة الحيط، هي كانت عبارة عن ايه صح بالحيط تكون معمرين هيك مثل غرفة حجر. ايه هلا كانت بيت جدي انا بحلب هيك على فكرة، كان عنده هيك مثل خزانة هي تعتبر، بس انه هي بتكون حجر ومعلقين برادي وبطبقوا هيك. بتعرف ليش؟ لأن هلا الدنيا الشتاء. اها. إذا ما شمست الأغراض كل يوم مشان ما تطلع ريحة رطوبة بقبع كل شيء. وهذا؟ لا ممنوع. زين ولا؟ ممنوع ممنوع ممنوع. على فكرة هو البيت فيه شوية رطوبة من هون. فيه ايه هون صح. ليكوا كيف؟ فيه شوية رطوبة صح. ايه حبيبي. تفرجوا. هلا يا حلوين، بعد لأنه الساعة 12:30، وحدة إلا بكير لسه على الطبخ، لهيك شو بدنا نساوي هلا؟ نعمل كاس متة. بيجي بيقول لي لا بدي اطبخ، قال له بكير، اذا طبخنا هلا بده الجوع بعد ساعتين ثلاثة، بده لي شو بدنا ناكل، لهيك بكير على الطبخ. نسوي كاس متة. هلا بدي اورجيكم الاولاد ايش عملوا برا، لكن شو الشنطاية كلها تبع الالعاب. طبعا انا وقت بيكون في شمس بحب اطالع كل شيء كل شيء عشان لو الحرامات لو الخدات كله كله كله. هلا زبطت الغرفة كلها كلها حطيتها على التشميس، كنستها مسحتها زبطتها. هلا رح نساوي المتة. طبعا يا حلوين بجوز تقولوا شو اليوم الفيديو، اليوم الفيديو مشكل، يعني روتين يومي روتين يومي، لاني كان الفيديو شيء وصار شيء. كنا رايحين نصور بالحديقة عرفتوا، بس اللي صار شفتوا شو صار، انه بعدهم عم يزينوها. لهيك كملنا الفيديو روتين يومي من الصبح للظهر للمساء. شو بدكم احسن من هيك؟ ها سطر الجليات، انا ما بحب يكون راكب عندي جلي جلي جلي. سطر الجليات، انا عم بسوي المتة، نخفف شغل على حالنا شوي. حبايبي اللي بتاعنا نعمل مقلب بحبيبي من الصبح، بده يعصب علينا. بس فليفلة. فكرته اجا. بسكويت وراحة، راحوا بسكويت. يا ماما. حبة شو عم تساوي؟ شوفوا شلون حطيتها للفرشة تتشمس. شايفين أنا هيك بحطهم أشمسهم. شايفين خلصت رتبت كل شيء. خو حبيبي خو، شو عم تزبط؟ شو عم تساوي؟ ايش بقى؟ الخزانة؟ المراية تبع ايه بتفلت لأني تقيلة أنا بقول. حطينا مقوسة. قوم قوم كل. راحوا بسكويت. طيبة؟ بابا. ايش ايش يا حبيب؟ يلا. دحين حد يا سمر. مقلب صباحي. انا عندي دبس الفلفل، انا عامل ده كتير حدي. حطيت لك شوي بس، شوي. هلا يعني انتم مقلبك له؟ شوي بس. والله بتضلي تتمسخري. شلون دوق راحوا بسكوت؟ خلص هلا عني. راحوا بسكوت. بشرفي انه انتم بتضلوا تتمسخري بكل شغله. هيك حبينا نهز الورد لنشمه من الصبح. حدا والله حدا. هلا لا يا ماما، حدي عليك حبيبي. تاكل حدي. بطل. طيب شو تاكل غيرها حبيبي؟ شلون بدي اشرب متة وهالمناظر جنبي هون؟ شلون؟ شلون؟ ايش عم تلعب مع لولو؟ ولولولو؟ عم تلعبوا؟ يلا وين وين روزي وجوجو؟ وينهم؟ وينهم؟ بيكابو. سلام يا سلام، ليش ما صورت؟ خرجك ولا الواحد يعتمد عليك؟ نسيت. نسيت ولا جعت؟ جاع. شو تبلته؟ بس قل للمتابعين ما حط له بصل ابدا ولا بقدونس ولا شيء. شو حطيت؟ 7 بهارات. ايه. ورشة ملح. ايه. ورشة فلفلة حمراء. ايه. وين القرفة؟ وين الفلفل؟ ولا ما بتحط لها انت؟ اللحمة بس فاتت ببهارات كثير. ايه. ماتت طعمتها. لولو. إذا الواحد بجيب لحمة من عند قصاب، ما هو ضامن القصاب لحتى يحسها طيبة. ايه. بكتر لها بهارات. لا مو صحيح، بس أما بالعكس. بتجيب اللحمة طيب هيك. طيب انت عم تحكي، انا وقت اللي بعمل لك اللحمة الكبة او اي شيء وهي، شلون بتكون اللحمة طعمتها؟ لا اللحمة طيبة لأني أنا بعرف عم بجيبها. عن جد. مو لأني بهاراتها طيبة. لا ما لها علاقة. طبعا. ها شوفوا 7 بهارات، ملح، فليفلة، وقطع بصلة وبندوراي هيك طرنشات، وهون انا البطاطا نص قلية. والله ما عرفتك يا ابو الحب. سلام. اهم شيء هاد يا حبيبي، بدها تطلع الصينية كلها حدها، ما دخلني هاد لإلي هاد. الصينية كلها حدها تصطفل. انا حذرتك هي بالفيديو كمان، اذا طلعت حدا ما دخلني. يا سلام. جاي شوي الكل، رشة ملح هيك على خفيف فوقهم. طبعا رحنا ورجعنا ونسينا نجيب ملح، دقينا ملح خشن وحطينا. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. بخار بخار غبشوا عيوني. يا سلام شو غبشت الكاميرا. الكاميرا كمان غبشت. الله على الرز، يعني الريحة شيء لا يوصف، غير شكل. طبعا حبايب القلب نحن مضطرين ننهي الفيديو هون، لانه صار الفيديو كتير طويل مشان ما تملوا منا، لهيك رح ننهي الفيديو هون. طبعا الغدا جاهز، هلا بس نتغدى، وانطرونا كمان بروتين مسائي، صح؟ أنا والله كله طبخ. الله الله ابو على الرز يا ابو الحب. انا اولادي بحبوا. انا على فكرة الرز بلا شعرية ما بحب. شوفوا لي بنتي على هاللعبة شو ملبستها، ما لقيتي غير هالفستان بنتي؟ حبايب القلب انطرونا بفيديوهات نار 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 وشعار. ايه صح. طب انا شلت النظارات لانه غبشت نية حالك. حبايب القلب لهون بنكون وصلنا معكم لنهاية الفيديو. إذا حبيتونا لا تنسوا اشتراك، like، تفعيل زر الجرس مشان يصلكم كل شيء جديد من عائلة حبيب وسمر. ولا تنسوا بالوصف، لا تنسوا بالوصف سناب شات سمر، قناة الخاصة بسمر، والانستغرام. بتمنى من الكل يضيفنا عليهم. هلا شو بدنا نقول لهم؟ بنحبكم كثير. سلام.